السلام عليكم خوتنا، toujours انا مع la chaudière. اليوم حبينا نديرو فيديو صغير، فيديو المعلومه. حبينا نحكيو على ال prise d'air في la chaudière، يعني الهواء اللي يكون في la chaudière. الهواء اللي يكون في la chaudière généralement يعني هو بالدرجة الاولى يخلق من الاول كي تعمر ال circuit نتاعك وما تعمروش قد قد، يقدر يكون عندك une prise d'air ما تعمروش مليح. كي تكون عندك la fuite ويهبط لك ال niveau نتاع ال mano نتاع الماء، راح يكون عندك ثاني une prise d'air. كي يكون فيها ال vase ما فيهش الريح، رايح الماء اللي في وسط la chaudière رايح كي يسخن يتمدد، وكي يبرد يتقلص، وكي يتقلص يدير لك une prise d'air، يولي يكون لك une prise d'air. ال prise d'air هذا هو الهواء اللي يدور مع الماء في ال circuit نتاع الشوفاج وفي la chaudière en même temps في la chaudière. و généralement كيما نعرفو حنا الهواء رايح يكون الفوق، الهواء ديما يطلع الفوق. c'est pour ça هما يديروا les purgeurs، يديروهم في البلايص اللي عاليين وين كاين un piège، وين الفوق هكذا كيما نقولوا حنايا مكودي tuyau هكذا ويعاود يهبط، والله لازم يكون un purgeur ثما. ليه؟ لاخاطر الهواء يطلع toujours الفوق. في la pompe، الريش تاع la pompe داروا له في ال côté تاعو un purgeur اللي كيما راهو هذا ال purgeur هذا راه في ال côté تاع la pompe. لو كان ما يفرغش الريح اللي هنا منا من ال purgeur ويجي الماء هنايا، parce que هذا ال bloc hydraulique راه فيه لداخل تجويف هكذا وين يدور الريش، يبياجي الريح هنايا، يبياجي الهواء هنا. ال purgeur هو اللي رايح يخرج الريح هذاك. كي يخرج الريح راح يكون كاين ماء في الريش، في la turbine هذه، في الريش نتاع la pompe باش تدور. voilà، c'est pour ça هما راهم داروا حوايج بزاف. داروا، شوف، ما خلاك حتى حاجه. هاو دار لك ال purgeur في la pompe، هاو دار لك les purgeurs في l'installation، هاو دار لك لازم دير un vase expansion باش ديما ينحي هذاك الريح. لا لاخاطر على بالهم باللي الريح في la chaudière ماهوش مليح، parce que الريح لو كان يتكون هنايا في ال corps de chauffe، يتكون ال prise d'air هذا هنايا، رايح كي يسخن يسخن ثم ثم، يسخن بالغاصب ويتمدد هذاك الهواء، يدز الماء على les côtés منا ومنا. رايح كي يكون كاين ريحه هنا وتشعل النار ويتمدد هذاك الهواء هذاك، راه ماهوش راح يدز لجهة واحده، راح يدز les deux côtés، يدز منا و même temps يدز منا، راح يدير لك vanne hydraulique، راح يدير لك ثما une vanne اللي مسكره الماء بالضغط، مسكره الماء. c'est pour ça هما داروا ال système de purge، داروه حاجة nécessaire في la chaudière. système de purge حاجة nécessaire في la chaudière، وما كاينش chaudière، يعني لا ما اظن انايا ما كاينش chaudière ما فيهاش système de purge. هذا احنا رانا نشوفوا في هذه اريستون قدامنا، normalement chaudière اريستون راهي قدامنا، جاية في la gamme كيما Chaffoteaux، presque pièce واحد هي و Chaffoteaux le même. المهم حنايا لو كان هنا ندنقو قال جاتنا Chaffoteaux، هذه راهي دركا راكبه في l'installation في الدار، ركبها un plombier وركبها غير كيف ركبها وعمر ال circuit تاعو. لو كان يشعل النار direct ويشعل la chaudière direct، رايح دير له هذه المشاكل، ويقدر جديدة كارطون يهتك لها هذا corps de chauffe، رايح يقدر يهتكو، يديرو un choc اللي تبدل له حتى التركيبة تاعو، النحاس تاعو يتحرق. كي يتحرق النحاس تاعو رايح يولي يفسد ليه ليه ويتقعر ليه ليه. c'est pour ça نطيحو حنا في les pièges هذو. ما لازمش تطيح في ال piège. ما تعرفش باللي كاين système de purge، ادخل شوف un PDF نتاع chaudière وادخل شوف كيفاه تلقى كاين système de purge تاعها. exemple حنايا قلنا راهي عندنا هذه chaudière اريست، باش ما تشعلش direct la chaudière اخويا طفي هادو. لو كان تشعلها direct وهادو شاعلين رايحة تمشي direct. bon، انت طفي هادو، شعل la chaudière تاعك. هنا système de purge تاعها هاو كيما Chaffoteaux. Chaffoteaux ال ESC هذه القفله échappe هذه، قلنا في Chaffoteaux فيها système de purge. هذه القفله بالذات عندك هنا تبقى مابويا القفله هذه quelques secondes، 10 secondes au moins، ها c'est bon، la chaudière راح دير لك système de purge. وهنا راه يدير في ال système de purge وحدها وعلى بالها واش راهي دير، على بالها واش راهي دير. تبدا لك la vanne 3 voies في ال circuit نتاع الشوفاج، الدور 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 وتحبس. ليه تحبس؟ لخطر الهواء. كي يكون يمشي الهواء في ال tuyau، يمشي مع الماء و la pompe نايضه، هاو ديما مديه معاه ورايح. بصح لو كان يحبس، كي تحبس la pompe ليه تمشي شوية ومن بعد تحبس، كي تحبس رايح الهواء، هذيك الفقاعات تاع الهواء رايحة تطلع الفوق، تطلع تطلع، تلقى un purgeur تخرج. يلزم تحكم راهي la pompe تبيجي في الريح هذا، نتخرجو كامل وتدور دور دور دور، ومن بعد تولي تحبس وتبدل la vanne 3 voies، تبدل la position تاعها لل sanitaire باش تبيرجي circuit وين l'échangeur. ثاني تعطيه بدورات تبيرجيه وتحبس، يخرج الريح، تزيد تعاود démarrer وتحبس حتى تخلص ال purge تاعها. دايرين لها واحد 3 minutes تخلص ال purge، la pompe حبست قدامنا هكذا، la pompe حابسه. دوك تقعد شوية وتعاود démarrer. هذا système de purge في chaudière Ariston. هذه يا خوتنا، و toujours ادعمونا في القناه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.